لكم احباب، اصحاب المغاربة فين ما كنتو، مع شراب وحمرون، كنوجه لكم التحية خاصة من هذا المنبر هذا. كنبغي نقول لكم كل عام وانتم بالف خير، ان شاء الله تعيدوا وتعاودوا عقوبه 1100 عام. المهم هذا الفيديو هذا dédicace كاع الحباب اللي باغيين يهاجروا من المغرب لالمانيا، حيت كاينين الدراري بزاف كيسولوني في الفيسبوك، ما قدرتش نجاوبهم، سمحوا لي بزاف بزاف حيت كثروا علي اسئله. المهم ما علينا، ندخلوا في صلب الموضوع. اللي غادي يبغي يهاجر من المغرب المانيا غادي يمشي يقطع ال billet ديالو aller-retour لتركيا. فاش غادي يوصل ان شاء الله لتركيا، هود في مطار الصبيحه، غادي يركب المدينة سميتها ازمير اللي معروفة بالحراقه. ملي غادي يوصل لازمير غادي يخرج يشد الطاكسي، غادي يديه ويديه ل gare بصمانه، محطة ديال بصمانه ديال ال train. en face معاه كاينه قهوة سميتها قهوة سندباديه، فين كيتجمعوا الحراقه، فيها المغاربه، الجزائريين، التوانسه، سوريين، عراقيين، مخلطه الدعوه. المهم فاش غادي يتلاقى مع الحراقه، كاينين الحراقه معروفين نتوما، ملي غادي توصلوا غادي يبدا عليك فين باغي تمشي، باغي تحرك كدا، هادي مرحبا. وحده وكاينين نصابه بزاف بزاف بزاف، وكاينين حتى المغاربة نصابه تما كاينه، راه نصبوا على عباد الله بزاف. ما علينا، فاش غادي تفاهم مع الحراك، الحراك كيدي ب 1200 دولار، كاين كيدي ب 1000 دولار. ولا تفاهمتي معاه تقدر تمشي ب 800، 900، 700، على حسب انت والشطاره ديالك. وكاين واحد النوع كيمشي سايق شيفور، كيمشي فابور، فهمتي؟ فحال انا مشيت فابور، انا مشيت سايق، واخا ما كنعرفش فيلوكا، عمرني ركبت فيلوكا، سنطحتهم، الله يسمح لي، كذبت عليهم وقلت لهم راه بحري، راه كنعرف كذا. الفلوكه راه ساهله، راه ماشي صعيبه. ما علينا، فاش غادي تتفاهم مع شيفور ولا غادي تمشي بالفلوس غتوصل ان شاء الله. كاينين ثلاثة ديال الجزر، كاينه وحده مدنيه، كاينه وحده عسكريه، وجوج مدنيين. حنا وصلنا للعسكريه، جابوا لنا باخره، ركبونا، داونا لوحده مدنية اللي بقينا فيها يومين ونص على ما ناخذوا الخرطيه. الخرطيه وهي ورقة ديال المغادرة ديال الاراضي اليونانيه. فاش غادي تغادر، فاش تاخذ هذيك الورقة باش تغادر اليونان، غتمشي direct للمكتب ديال التقطاع، غتقطع البي ديالك ديال ال bateau. كاين اللي كيقطع ب 77، كاين اللي كيقطع ب 51، كاين اللي كيقطع ب 41 اورو. حنا قطعنا ب 77 اورو، هي اللي لقينا البلاصه. المهم ركبنا مشينا، غادي دير 12 ساعة وسط البحر، 12 ساعة وسط البحر غتوصلوا لاثينا، عاصمة ديال اليونان. غتهودوا، غادي تلقاو كيران تركبوا فيهم بشحال؟ ب 45 اورو، الحدود ديال مقدونيا مع اليونان، حدود ديال اليونان مع مقدونيا. اللي غادي تدخلوا لل camp، مخيم، غادي تعطيوهم هذيك الورقة خرطيه باش يعطيوكم خرطيه ديال مقدونيا، باش مغادرة ديال التراب المقدوني. ما علينا، غادي تلقاو كيران ولا تلقاو ال train. حنا لقينا ال train، ال train ركبنا فيه حنا ب 25 اورو الحدود ديال صربيا. من الحدود ديال صربيا غادي تلقاو نفس الديكور، camp، ياخذوا عندكم ورقة ديال مقدونيا، غادي يعطيكم ورقة ديال صربيا، يبسموكم، ماشي مشكل واخا تبسموا، واخا طيحوا مغاربه، توانسه، جزائريين، سوريين، عراقيين، ما كاينش المشكل بتاتا. الحمد لله بجهد الله ورضا الوالدين. هي هذيك، عطاكم الورقه، يجيبوا لكم كيران، تركبوا ب 35 اورو، من بعد ما تضربوا واحد المسافة ديال 10 كيلومترات. car ب 35 اورو اللي غادي يتجهوا فيه نحو الديار كرواتيا، نحو الحدود الكرواتيه. يا ديك تما كاينه كتبدا واحد شوية ديال تماره، حدود ديال كرواتيا كتبدا شوية ديال تماره. من تما كاينه كتدخلوا لكرواتيا، كيجيبوا لكم الماكله، الشراب، اللبس، كيتهلاو فيكم ديال بصح، كيجيبوا لكم transport فابور. هذيك الساعة كيولي transport بيدي كيدي الله سبحانه وتعالى. ما علينا اخويا بيتشو، تحية لك من هذا المنبر. هي هذيك، كيجيبوا لكم transport. من تما كاينه كتمشيو للحدود ديال سلوفينيا. حدود ديال سلوفينيا نفس الديكور، كي بسموكم، كياخذوا لكم هذيك الورقه، كيعطيوكم ورقة ديال المغادرة ديال الاراضي السلوفينيه. من تما كاينه. كتجهوا direct l'Autriche، النمسا. من النمسا نفس الديكور، كتاكلوا، تشربوا، تلبسوا، كيعطيوكم حوايج الا ما عندكمش، وكيجيبوا لكم transport كذلك ديال الله على الحدود ديال المانيا. وان شاء الله ومن الحدود ديال المانيا تما كاينه كتدخلوا عاوتاني، كتبسموا، كياخذوا لكم الوراق، صافي. تما كاينه كيوزعوكم على المدن اللي خاويه، فهمتي؟ ملي كيديوك المدن اللي خاوية كيديوك ال camp، يعني المخيم. من تما كاينه كتسنى نوبتك باش كيديوك، كتسنى نوبتك. هذيك الساعة كتسنى نوبتك، كتسنى النوبة على ما كل groupe كيدوزهم في المحاكم، كيقول لهم نتوما علاش خويتو هاد البلاد؟ هادشي الا كنتي جزائري، مغربي، تونسي. الا كنتي سوري صافي كيعطيوك اللجوء ديالك، كتسنى واحد شوية كيعطيوك اللجوء ديالك، صافي كتولي مقيم في الديار المانيا. كنتي من المغرب العربي وما عندكمش حرب في بلادكم، ما عندكمش مشاكل، كيبداو يسولوكم علاش اختاريتو هاد البلاد، علاش خويتو بلادكم؟ نتوما كتعطيهم اجوبه مقنعه. ونتمنى من الله، الله يسهل على الجميع، والله يدير شي تاويل ديال الخير يا ربي، وربي معكم. وديما بوحمرون، تحية خاصة لعاصمه الاجرام الدار البيضاء. السلام عليكم، ربي معكم. واحد النقطة بالنسبة لجواز السفر، لازم تخبيوه، ما تبينوش بتاتا. passeport خصو يتخبى، حرقوا، لوحوا، قطعوا، كولوا، خليه عند الحراق بما توصل يصيفطوا لك، شغلك هذاك. المهم انت هنا ملي كتوصل لهاد الاراضي السعيدة ما بقى عندك ما دير بال passeport، اصلا انت داخل غير شرعي. السلام عليكم.